شفت اثنين شباب لازمين صينية ام العراوي ويفترون بيها بالشارع، فقلت ضروري لازم اجربهم واشوف شنو عندهم. كابتن، شنو منزلين ام العراوي بيها بس برجر؟ هاي مو اي برجر، هاي برجر ايام الخير، هاي برجر ايام زمان. وذا مال ايام زمان؟ ذوقها وراح تعجبك، بس قبل لا تجربها تعال نشوفك شلون نسويها. يلا، وانا اخذت دور الشيف. اول شيء راح نجهز لكم برجر ايام زمان، راح نرمي اللحمة على الشوايه. بعدها نخلي الطماطم العراقية على الشوايه. ومطعم هايلاند وحده من افضل المطاعم بمدينة الصدر اللي تقدم الوجبات السريعه، واكيد مستخدمين اجود انواع المواد. اوف، والله تعبنا، بس سوينا لكم شيء يخبل. هي هاي الصينية كنت منتظرها، وين كانت؟ اول شيء بلش ببرجر ايام زمان وانطيني رايك. والله خبصتني بايام زمان، راح اجربها. والتنوع اللي عندهم بالمنيو الخاص بالمطعم كان كلش مميز. هاي الصينية كانت خاصة بس إلي، بس أكيد كل هاي الأصناف موجودة بداخل المطعم. وبالنسبة للمقبلات أنا اختاريت أربع أنواع، بس هم عندهم 20 نوع. واكيد موجود عندهم ال chicken بكل انواعه. صراحة واحدة من افضل المطاعم اللي طبيت لها، المطبخ مالتهم كلش نظيف والكادر مرتب. عمين، مدينة الصدر شنو هاي؟ يوميا طلع لنا مطعم قوي. اكيد هذا المطعم اسعاره كلش مناسبه، وبالاضافة انه عنده اصناف هوايه، وموقع صاير مدينة الصدر بشارع الداخل بقطعه 19.